ازيكم يا احلى بنات في الدنيا. النهارده هنعمل مع بعض لفات طرح سهله وبسيطه تنفع بقى للجامعه وللدروس والحاجات دي كلها، وممكن كمان ان احنا نخرج بيها. فهنعمل مع بعض النهارده ان شاء الله لفات طرح حلوه قوي هتعجبكم جدا. بصوا هنعملها بده. يا جماعه ممكن تقولوا لي في الكومنتات ده اسمه ايه، لان انا معرفش بصراحه، ايس كاب ولا ايه مش عارفه بصراحه. فاللي يعرف اكتبوا لي تحت في الكومنتس، اكتبوا لي اسمها ايه. وممكن كمان ان احنا هنعمل اللفات اللي هنعملها النهارده دي ممكن نعملها من غير ده خالص، او من غير الايس كاب او اي حاجه هتنفع برضو. يلا بينا يا بنات على اول لفه. بصوا يا بنات، اولا انا زي ما انتم عارفين بلبس تحت الطرحه البندانه اللي هي السوري دي، عايزه البندانه السوري وعليها التلبيسه بتاعتها. بلبس طبعا التلبيسه عشان التصوير وكده، بس كمان برضو علشان الطرحه شفافه فبرضو لازم هتلبسي بندانه تحتها. فاول حاجه انا لبست خلاص البندانه. بعد كده هبتدي، بصوا يا بنات، هخلي الطرحه عندي كده جزء قصير وجزء طويل، وبعدين هبتدي ان انا انزل بصوا بالطرحه كده على البندانه، وهطلع كده الجزئين على ورا، وبعدين بصوا هاخد كده الجزئين كده على ورا، وهنثبت الطرحه من ورا بدبوس اهو بالشكل ده كده. تمام كده يا بنات. وبعدين هبتدي ان انا اخد بقى الجزء اللي انا طلعته على ورا ده، هبتدي ان انا اجيب الجزء ده على قدام تاني كده بالشكل ده. اهم حاجه بصوا حاولوا البندانه يبقى الطرحه على حز البندانه كده من قدام، بحيث ان البندانه ايه ما تبانش. وبعدين بجيب بصوا الطرحه كده وبثبتها من هنا كده بدبوس اهو بصوا بالشكل ده. تمام كده. وبعد كده يا بنات بصوا هتاخدوا بقى الجزء اللي هو الطويل، هنبتدي ناخد الجزء الطويل بصوا كده بالشكل ده اهو. ليه بقى؟ لان اصلا الطرحه بصوا يا بنات من ورا اصلا هتبقى قصيره، لان احنا اخدنا الطرف بتاعها على قدام تاني، فالطرحه من ورا هتبقى البندانه باينه. فاحنا لازم بقى علشان نداري بقى البندانه اللي هي بانت دي نعمل ايه؟ ناخد الجزء ده على ورا تاني. وكمان يفضل في اللفه دي يا بنات ان الطرحه يعني تكون عريضه شويه، بحيث ان انا اعرف ان انا اتنيها. انا تنيتها كده مرتين، فبحيث ان انا اعرف اتنيها مرتين. لكن لو طرحه قصيره لا مش هعرف ان انا اتنيها، لو تنيتها من ورا كله هيبان فمش هينفع. لا، فاحسن حاجه ان في اللفه دي ان انت تختاري طرحه يعني تكون يعني عريضه شويه. تمام. فهبتدي ان انا اخد اهو الجزء التاني الطويل، ابتدي ان انا اخده كده على ورا اهو بالشكل ده. وبعد كده ممكن بقى مثلا في بنات بتحب انها اصلا ما تثبتهاش بدبوس من هنا، ممكن مثلا تحطيها كده. لو عايزه ان انت تثبتيها اكتر ممكن تثبتيها بدبوس كده من هنا، يعني زي ما تحبي بقى اهو بالشكل ده. وبعد كده الجزء ده حاولي ان انت كده ايه يعني تدخليه كده في الهايكول بتاعك او اي حاجه على ورا كده، بحيث انه ما يبانش اهي. والطرحه بتبقى بالشكل ده. بصوا يا بنات حلوه جدا، تنفع للجامعه للدروس شغل، عمليه جدا وسهله جدا. واحلى حاجه فيها ان بصوا الطرحه زي البندانه، لون البندانه شبه الطرحه، فحلوه قوي اللفه دي وعمليه جدا وسهله ومريحه كده في اللبس. هتعجبكم قوي، جربوها. ممكن ان انتوا يعني خلاص هي الطرحه كده حلوه قوي تمام 100 100. لو بقى عايزين ان احنا نحط بقى عليها الايس كاب بقى ندي كده شكل وحركات، فممكن نلبس بقى الايس كاب طبعا على حسب بقى انتوا اللون بقى اللي تحبوه والشكل اللي تحبوه، دي حاجه ترجع لكم. فانا بصراحه قلت بقى هجرب معاكم دي. ما تنسوش تقولوا لي اسمها ايه في الكومنتات، لان متهيألي مش ايس كاب، هو ده مش ايس كاب. بس مش عارفه بصراحه اسمها ايه، انا قلت اجربها معاكم.
بس فممكن بقى ان احنا مثلا، قولوا لي برضو في الكومنتات شكلها حلو يعني بيها احلى ولا من غيرها، قولوا لي. بصوا هو يعني بتبقى شكل كده في الشتاء، تدي شكل حلو يعني. ممكن مثلا ايه نعملها كده اهو بالشكل ده، هي يعني مختلفة شوية وبتدي برضو شكل حلو. فزي ما تحبوا بقى، حابين كده حابين من غير خالص، زي ما تحبوا. قولي شكلها كده حلو عليا ولا من غيرها، يعني كده احلى ولا كده احلى، قولولي بقى. بس دي كده كانت اول لفه معانا. يلا بينا على تاني لفه. تاني لفه يا بنات ان انا بصوا بجيب الطرحه، بتبقى عندي الجزء ده كده طويل والجزء ده قصير. فهعمل ايه؟ انا بصوا الطرحه تنتها، يعني انا الطرحه اهي كده بصوا الطرحه كده، فهعمل ايه؟ هتنيها بقى كده، اتنيها مثلا كده ايه يعني حته صغننه خالص اهو كده. في اللفه دي يعني هنبين بقى حته كده من البندانه من قدام اهو. بصوا كده انا جبت اهو الجزء ده الطويل وده الجزء القصير، هبين كده حته صغنونه خالص هنا من البندانه اهو كده. بصوا وهعمل ايه؟ بصوا هجيب الجزء ده كده وهتنيه بالشكل ده كده. بصوا وبعدين بصوا هجيب بقى الجزء ده الناحية التانية كده، وبعدين هثبته من هنا بدبوس اهو يا بنات بالشكل ده كده. اثبته كده من هنا بدبوس عشان ايه؟ الطرحه برضو تبقى ثابته معانا وتنفع برضو معانا، رحنا جامعه، رحنا دروس، شغل، اي حاجه، الطرحه برضو تبقى ثابته. وخصوصا بقى في الشتاء مش عايزين بقى الطرحه تطير مننا، فلازم بقى نثبتها كده كويس، فلازم نثبتها بدبوس. خلاص. وبعد كده هجيب بقى الجزء التاني اللي هو القصير ده، هجيبه كده وبرضو هعمله بصوا كده، وهثبته برضو من هنا بدبوس بحيث ان كل حاجة تبقى ثابتة معانا ومية مية. هثبت برضو كده الحتة دي من هنا بدبوس اهو بالشكل ده. وبعد كده هجيب بقى الجزء الطويل اهو على ورا كده اهو، هجيبه بقى على ورا وهسيبه بقى كده. شايفين الطرحه حلوه قوي واللفه دي ثابته وجميله وفي نفس الوقت برضو مختلفه وحلوه جدا. برضو ممكن ان انتي هي كده قمر وتحفه وزي الفل. ممكن برضو ان انتي بقى تغيري بقى الستايل، تحطي ايس كاب، فهنحط مثلا اهو كده. انا مش عارفه لو جبتها على قدام هيبقى شكلها حلو، مش عارفه بصراحه. تعالوا نجرب مع بعض. اهي بنات على قدام، مش عارفه، قولوا لي شكلها على قدام احلى ولا على الجنب كده احلى؟ اكتبوا لي في الكومنتات يا بنات، قولي اصلا هي حلوه عليا ولا لا اصلا. او ممكن بقى ان احنا نجيبها على الجنب كده اهو بالشكل ده. شايفين؟ ايه رأيكم؟ بس كده. ودي كانت تاني لفة. يلا بينا على اللفة التالتة. اللفة التالتة وهي اني هاخد الطرحة. بصوا الطرحة هخليها الجزئين كده قد بعض، وبعدين هبتدي ان انا اتنيها جزء كده صغير من هنا اهو بالشكل ده. وفي اللفة دي يستحسن انك تبيني برضو جزء كده بسيط من هنا من البندانة اهو بالشكل ده. وبعد كده هتني الجزء ده كده والناحية التانية برضو كده اهو يا بنات. وممكن من هنا هثبتها بدبوس اهو بالشكل ده، ثبتها كده من هنا بدبوس. وبعدين الجزئين بقى دول ممكن بقى انك مثلا تجيبي مثلا جزء وتسيبي جزء كده. بصوا كده هتبقى حلوة قوي. شايفين؟
وممكن ان انتي برضو تاخدي الجزء التاني كده بالشكل ده، هتبقى حلوة قوي. وفي برضو ممكن بيحبوا ان يربطوا مثلا طرحة من ورا، برضو هتبقى حلوة. فغيري بقى كده وزي ما تحبي، سيبيها كده تربطيها من ورا، يعني زي ما انتي تحبي. دي برضو اللفة دي برضو يعني انا بعتمدها كده، سهلة وعملية، نازلة طالعة سهلة ما فيهاش اي حاجة، وثابتة، تنفع برضو في شغل دروس الكلام ده، حلوة قوي. برضو لو حطينا عليها الايس كاب عملنا لها ستايلنج كده، بصوا شايفين حلوة برضو. حلاوه بقى الايس كاب ان ايه، بيثبت معانا بقى في الشتاء والكلام ده، طرح مش هتطير ولا اي حاجه، فالايس كاب بيثبت الدنيا. بس انت كده كده في الشتاء يستحسن انك ما تسيبيش الطرحه لوس، لا انك تثبتيها بدبابيس عشان الهواء والكلام ده. بس فدي كده كانت اخر لفه معانا. وبس كده يا حبايبي، يا رب يكون عجبكم فيديو النهارده وعجبتكم اللفات دي. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك على الفيديو ده، ولو لسه اول مره بتشوفوني ما تنسوش تعملوا لي سبسكرايب في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان تشوفوا فيديوهاتي اول باول. وكمان ما تنسوش تعملوا شير لاصحابكم البنات عشان يستفادوا هم كمان. وبشكركم، بحبكم قوي، باي.